السلام عليكم. هذه في الجبانه تاع براقي، راهم يحفروا في هذوك القبور تاع العيال، هذوك اللي ماتوا مساكن تاع الطفوله المسعف. ربي يعاونهم، سبحان الله. راهم يحفروا، يجي يدعي لهم ولا يجي يقدر يجي يحضر الجنازه، يجي يدعي لهم ربي يرحمهم. ما عندهم العائله اللي يقدر يجي. يا اخو اسمها الجبانه سيدي رزاق، جبانه سيدي رزاق في براقي، جاي على اللوطو.